السلام عليكم، معكم بشرى من مدينة بني ملال. حنايا اليوم فرحانين وجينا نشجعوا الاسود في هذه الامسيه الرائعه، وكيف كتشوفوا من بعد غادي تلقاو بلا راه المدينة تهزات ان شاء الله. حنا كنتمناو النجاح للاسود اللي وصلوا للمربع الذهبي، وشكرا للركراكي وشكرا للدراري، وديما مغرب. السلام عليكم، الاسم زهير من مدينة بني ملال. بالنسبة بغيت نعطي الراي ديالي في المقابلة اللي غدار بين فرنسا والمنتخب المغربي، ان شاء الله تكون مربوحه ب2-0. هذا هو التوقعات ديال المغاربة كاملين، ديال خوتنا العرب كاملين كاع اجماليا، وان شاء الله تكون مربوحه ونديروا النية كما قال سير الركراكي، ان شاء الله مربوحه والكاس في الجيب. السلام عليكم، انا الكبير من مدينة بني ملال. جاي اختي باش نشجع الفريق الوطني المغربي، وتنتمنى ان شاء الله بالفوز ب2-1، وتنشكر التقنيين وتنشكر الركراكي وتنشكر كاع اللاعبين ان شاء الله، تنشكرهم مزيان لان داروا المجهود ديالهم. تنتمنى ان شاء الله يفوزوا ب2-1 ان شاء الله. الاسم ديالي زينب الهلالي، جينا اليوم نشجعوا المنتخب المغربي ضد فرنسا، وان شاء الله غادي يربح مربوحه ان شاء الله، وغادي نمشيو للنهائي ونشدوا الكاس ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، انا ايوب الوثيقي من مدينة بني ملال. هذه المباراة غادي تتوقع، انا التوقعات ديالي نقدروا نخرجوا تعادل ونربحوهم في البلانتيات، حيت عندنا حنا الدفاع واخا هكاك واعر عليهم، ولكن هما عندهم القدام فهمتي زوين على المغاربة، ولكن ان شاء الله يدير فيها خير. انت راه الصباط والرزق، ان شاء الله غتربح بني ملال المغرب ان شاء الله، وديما بني ملال. السلام عليكم، معكم بسمه من مدينة بني ملال. حنا جينا هنا اليوم باش نشجعوا المنتخب الوطني المغربي. ان شاء الله حقق لنا واحد الفوز كبير، ودزنا نصف النهائي، وان شاء الله اليوم غادي نتاهلوا للاخر ان شاء الله، نربحوا فرنسا 2-0، ونلعبوا مع الارجنتين ان شاء الله، نربحوا وناخذوا الكاس، والمغاربة كاملين مع الركراكي وسيدنا وكل شيء.